اليوم راكم شفتوا الجيش الوطني الشعبي من اوله الى اخره، وعلاه سموه جيش وطني شعبي؟ لان ما كانش في العالم جيش وطني شعبي كما الجزائر. نتمنى ان شاء الله ان هذا البلد يكون في امان، في ايدي امينه بفضل الجيش الذي هو يعتبر العمود الفقري للوطن. الله ينصركم يا جيشنا الغالي، يا جيشنا الشجاع، يا جيشنا الطيب. الله ينصركم، الله ينصركم على العدية ويبعد عليكم كل ذا وكل بلا بركة كريم عطاء. إن شاء الله راكم في ضمان تربي يا جيشنا الغالي. نحتفل اليوم بهذه المناسبة بالجيش الوطني الشعبي الذي يعتبر الحامي الأول للبلاد، والتي لديه عدة خصال مع الجيش مع الشعب الجزائري، والتي تتمحور في وقوفه جنبا إلى جنب في الحرائق والأزمات والفيضانات، وهذا راجع إلى نشأته وأصالته وعراقته. نحيي أفراد الجيش الصاهرين على حماية الوطن، ونشكرهم ونشكر فخامة الرئيس ونشكر قائد الأركان السيد شنقريحة. وهنئ أفراد الجيش الوطني الشعبي من ضباط وصف الضباط ورجال الجند والمستخدمين المدنيين العسكريين، كما لا ننسى المرابطين على حدود الجزائر. نهنئ جيشنا العظيم الجيش الوطني الشعبي سليل جيش التحرير. أتقدم له بكل تقدير واحترام للجيش الوطني الذي ما فتي يقدم من تضحيات كل ما احتاج الوطن إليه، إنه حقا سليل جيش التحرير الوطني. نهنيو الجيش نتاعنا بعيد الوطني، ونهنيوهم حماونا مرحمة الدين، حماو الحدود، وربي ما الشهداء نتاعهم ربي يرحمهم. من الحدود للحدود، من تبسة إلى مغنية، وإحنا هنا وجيش راهو معنا، وجيش جيش والشعب راهم واحد، وتحيا الجيش وتحيا الجزائر. جيش اللي قائم بالدور نتاعو مع الشعب نتاعو في الأزمات، وبهذه المناسبة المجيدة والعظيمة وهني شعبنا جيشنا الشعبي الوطني بهذه المناسبة، وأعزي إخواننا الذين توفوا مؤخرا في الحوارق بجاية وجيجل. وإذا تجولنا في شوارع الأغواط اليوم وتكلمنا على هذه المؤسسة، الكل في هذه المؤسسة بالذات يجدد تلاحمه ويجدد عطفه ويجدد ثقته، بل يجدد عرفانه عن كل ما تقوم به هذه المؤسسة العريقة. نراها في تدخلاته الميدانية سواء في الحرائق أو عبر الحدود الوطنية، وكذلك بأخذه بالجيش الوطني إلى مصاف الدول العظمى، لأنه ترى الجزائر حاليا الحمد لله رانا في مصاف الدول العظمى من قوة ومن مكانة سيادية، ونشكر السيد رئيس الجمهورية لإعطائهم هذا اليوم الوطني. تحية إجلال وتقدير للجيش الوطني الشعبي سليل جيش التحرير الوطني، ونحن كسكان ولاية الأغواط نشهد له باعتزاز لما أحرزه من مكاسب وإنجازات عظيمة.